السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدينا الكرام. دونك غادي نكملو الفيديو سور لي سويت ريال. دونك هنا وصلنا للكريتير دو كونفيرجونس. دونك شفنا هاد لا بروبوزيسيون في الفيديو اللي قبل. دونك بروبوزيسيون دونك سوا او ان اون سويت réel et Vn une sous-suite de En. Donc si En converge, alors Vn converge. Et de plus, la limite de En est égale à la limite de Vn. Donc il كانت واحد لا سويت converge حتى لي سويت ديالها كلهم كيكونوا converge. ودو بلوس كتكون عندهم نفس لا ليميت اللي هي لا ليميت ديال لا سويت او ان. بون دونك الا كانت او ان كونفيرج امبليك توت لي سو سويت ديالها كيكونوا كونفيرج وعندهم نفس لا ليميت اللي هي لا ليميت ديال داك لا سويت. بون دونك هاد لا بروبوزيسيون نقدروا نشوفوها بهاد لا فاصون. او ان كونفيرج entraîne او في دو ان يعني توت سو سويت ديالها كتكون كونفيرج و لا ليميت دو بلوس اي لا ليميت ديال او ان كتكون لا ليميت ديال في في دو او في دو. دونك لي رومارك اللي نقدروا نديرو على هاد لا بروبوزيسيون. دونك رومارك الاولى هي سي او في دو ان يعني واحد لا سوسويت ديال او دو ان ديفيرج alors ان حتى هي ديفيرج. دونك غير تكون عندها واحد سوسويت ديفيرج alors حتى ان كتكون ديفيرج. دوزيام رومارك الا كانت عندها واحد سوسويت ما عندهاش لا ليميت او في دو ان n'admet pas de limite alors حتى او ان ما عندهاش لا ليميت alors او ان n'admet pas de limite. سي إلا كانت الليميت ديال او في دو ان يعني واحد السوسويت ديال او ان ديفيرونت واحد الليميت ديال واحد السوسويت اخرى يعني عندها جوج دو سويت سي دو ان كي سون كونفيرج ولكن لي ليميت ديالهم ديفيرونت الوغ هاد لا سويت كتكون ديفيرج او ان ديفيرج. باينه علاش حيت الا كانت او ان كونفيرج الوغ توت لي سوسويت غادي يكونوا كونفيرج وغادي تكون عندهم نفس ليميت. بويسك هادو عندهم لي ليميت ديفيرونت alors nécessairement En diverge. واخا تكون او في دو ان كونفيرج هادي نامبليك با لي او ان كونفيرج. تقدر تكون كونفيرج تقدر تكون ديفيرج بحال هادي عندنا او ان هاد لا سويت دو تيرم جينيرال موان 1 على بويسونس ان هادي ما عندهاش النهايه يا با د ليميت ولكن لو سوسويت ديالها عندهم لا ليميت. مثلا هاد لا سوسويت او دوزيام اللي هي موان 1 على بويسونس دوزيام اللي هي 1 دونك لي كونستانت دونك لي كونفيرج ولا ليميت ديالها هي واحد ولكن لو سوسويت ديفيرج لا سويت ديفيرج. وحتى او دوزيام بلس 1 اللي هي موان 1 على بويسونس دوزيام بلس 1 اللي هي كونستانت موان 1 كونفيرج ولا سويت ديفيرج ولكن عندهم ليميت ديفيرونت. دونك داكشي علاش لا سويت جينيرال ديفيرج. Donc théorème donc soit En une suite réelle si En E deuxième plus 1 sont convergent convergentes et limite ديال او دوزيام كتساوي limite ديال او دوزيام plus 1 alors En converge et limite ديال En
est égal à la limite ديال E deuxième est égal à la limite ديال E deuxième plus 1. فهما التيوريم شنو كتقول لك الا عندك واحد لا سويت او ال وعندك لي دو سويت ديالها او دوزيام مع او دوزيام بلس 1 يعني لي تيرم بير وهذه كتاخذ لي تيرم امبير. الا كانوا هاد لي دو سويت كونفيرج وعندهم نفس النهايه، هذا الشرط مهم تكون عندهم نفس لا ليميت، الوغ حتى او ال كتكون كونفيرج والنهايه ديالها هي النهايه ديال او دوزيام اللي هي النهايه ديال او دوزيام بلس 1. سيتادير باش نبينوا بلي واحد لا سويت بلي هي كونفيرج يكفي اننا نبينوا بلي او دوزيام كونفيرج و او دوزيام بلس 1 كونفيرج وعندهم نفس النهايه. شي مرات كتكون هادو ساهل كنبينوهم بلي هما دو سويت ادجاسونت، من بعد غادي نشوفوا شنو هي دو سويت ادجاسونت وكنستنتجوا بلي لا سويت او ان كونفيرج. دونك الان غنديروا التيوريم، غادي نشوفوا لو ليان اونتر لا مونوتوني اي ليتود دو لا كونفيرجونس. غادي نشوفوا شحال لا مونوتوني كتسهل علينا ليتود ديال لا كونفيرجونس. دونك التيوريم كناخذ واحد سويت مونوتون سوا E n une suite réelle donc si E n est monotone borné alors E n converge et convergente. Bon, donc il a كانت واحد لا سويت مونوتون وبورني alors il est convergent. Donc الا شفنا في واحد الفيديو بلي لا كونفيرجونس الا كانت او ال كونفيرج امبليك بورني، ولكن بورني ما كتعطيناش كونفيرج. باش تعطينا بورني كونفيرج خصك تزيد عليها مونوتون. وبالضبط الا كانت او ال كرواسونت donc plus précisément E n croissante majorée, donc c'est la même fois par les croissants majorée entre E n converge. إلا كانت E n croissante non majorée, ceci entraîne les limites ديال E n هي plus l'infini يعني divergent. إلا كانت E n décroissante minorée, ceci entraîne les E n convergent. إلا كانت E n décroissante non minorée, ceci entraîne les limites ديال E n كتساوي موال l'infini. دونك باينه الا كانت او ان كرواسونت ماجوري يعني غاديه طالعه ولكن ما غتفوتش واحد الحد يعني راه غادي تكونفيرجي. واذا كانت كرواسونت نو ماجوري، كرواسونت يعني ديما طالعه ولكن ما عمرها غادي تحبس يعني راه غادي توصل بلوس لانفيني يعني الليميت ديالها بلوس لانفيني. دي كرواسونت مينوري، دي كرواسونت ولكن ما غاديش تفوت واحد الحد يعني راه غادي تكونفيرجي غير داك الحد. مفهوم؟ décroissante non minorée غتبقى ديما هابطه دونك غادي توصل موال لانفيني. دونك لي رومارك اللي نقدروا نشدو من هاد لا تيوريم، دونك لا ديمونستراسيون ديالها ساهل، دونك الا بغيتو لا ديمونستراسيون خليوها لي في لي كومونتير. دونك لي رومارك اللي نقدروا نستنتجو اول رومارك هو tout de suite monotone admet une limite. هاد لا ليميت راه يقدر تكون بلوس لانفيني ولا موال لانفيني، فيني او نو. كتعنيش كونفيرج. عندها النهايه دونك مونوتون يعني اما كرواسونت اما ديكرواسونت. دونك الا كانت كرواسونت الا كانت ماجوري راه غادي تكون كونفيرج فيغ واحد غيال فيني، ما كانتش ماجوري راه غادي تمشي بلوس لانفيني. كانت ديكرواسونت اما غتمشي لموال لانفيني اما غادي تكون مينوري غادي تكون كونفيرج. دوزيام رومارك الا كانت او ان مونوتون
et E phi de n واحد سو سويت ديال E n سو سويت de E n. Donc إلا كانت E phi de n converge vers n, alors حتى E n غادي تمشي ل n. Donc فيما خديتي واحد لا سويت E n مونوطون et E phi de n اون سو سويت، إلا كانت الليميت ديال E phi de n كتساوي n، alors حتى الليميت ديال E n كتساوي n. هاد l ماشي بالضرورة تكون فيني، هاد l ابارتيان ا R4، تقدر تكون بلوس لانفيني، تقدر تكون موال لانفيني، يعني داخله حتى موال لانفيني وبلوس لانفيني، اللي هي r اونيون موال لانفيني بلوس لانفيني. troisième point، إلا كانت E n مونوطون et E phi de n واحد سو سويت ديالها بورني، alors دونك بويسك عندنا او ان مونوطون، يعني اما غتكون كرواسون اما غتكون ديكرواسون، حتى او في دو ان غادي تكون مونوطون. الا كانت او ان كرواسون حتى او في دو ان كتكون كرواسون، كانت او ان ديكرواسون حتى او في دو ان كتكون ديكرواسون. وبويسك هذه زدنا عليها لا كونديسيون ديال بورني، دونك او في دو ان غتكون كونفيرج، والا كانت كونفيرج دابخي هاد البروميير بوا دونك غادي تكون حتى او ان كونفيرج، الوغ او ان كونفيرج. وغادي تكون عندنا نفس النهايه ديال او في دو ان. دونك عندنا لا سويت او ان مونوطون، دونك حتى لي سويت ديالها كلهم غادي يكونوا مونوطون وعندهم نفس لا مونوطوني، اما كرواسون كاملين اما ديكرواسون. وبويسك سوبوزينا بلي او في دو ان اي بورني، دونك مونوطون بورني، دونك il est converge. الا كانت او في دو ان كونفيرج alors او ان غتكون كونفيرج. quatrième point، c'est او ان monotone et هاد او ان غتكون محصور بين دو سويت في ان صغر من او ان صغر من دوبل في ان. دونك الا كانت هاد في ان ودوبل في ان كونفيرج، واخا ما يمشيوش لنفس لا ليميت غير يكونوا كونفيرج، سي في ان et double Vn sont convergentes، alors حتى او ان غادي تكون كونفيرج. مفهوم علاش؟ حيت توت سويت كونفيرجونت يلي بورني، دونك في ان سوبوزينا كونفيرج دونك غادي تكون بورني، دوبل في ان كونفيرج دونك غادي تكون بورني، وبويسك او ان محصوره ما بيناتهم اذا حتى هي غتكون بورني، وبويسك لي مونوطون دونك il est converge d'après le théorème. فوالا بالنسبه لا مونوطوني كيفاش كتسهل علينا ليتود دو لا كونفيرجونس، دونك من خلال هذا التيوريم وهاد لي رومارك اللي درنا. دونك الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نهضروا على لي سويت ادجاسونت. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا شي حاجه من هذا الفيديو، وما تنساوش تدعمونا بالاشتراك في القناه وخليو لنا لي كومونتير الا بغيتو نديروا شي حصه في شي بارتي